عليكم، مرحبا بكم في قناتي مروكن تيستي. نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. كيف كتشوفوا معايا اليوم مروكن تيستي جابت لكم تحليه بارده وجد منعشه لهذا الصيف، خفيفه ولذيذه بزاف، كتوجد بسرعه بدون فرن وما كتطلبش منا مجهود كبير. كتقدروا توجدوها لوليداتكم او لضيافكم العزاز. ما نطولش عليكم، ندوزو دابا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. غنحتاجو 500 مليلتر ديال كريمه الخفق، كريم فويتي اي نوع نتوما كتفضلوا. وعندي هنايا فلون بنكهه كابوتشينو من فئه 55 غرام. هاد الفلون كيكون سكري. وغنحتاجو كذلك نيسلي في ميزون، انا غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. وغنحتاجو كذلك 2 باكيات ديال بسكوي. هانتوما غتشوفوا معايا هاد البسكوي وانتوما تستعملوا اي بسكوي كيعجبكم. و200 غرام ديال جبن ابيض بيرلي، و200 غرام ديال جبن ابيض كيري، و2 معالق كبار ديال القهوه سريعه الذوبان، و3 الوريقات جيلاتين من فئه 3 غرام، يعني 9 غرام في المجموع. في اناء غندي نطرب لا كريم فريش ديالي، ولكن نطربها غير ميمونتي، غير النص، ما نطربهاش حتى توقف كامله. وهنا واحد النصيحه جد مهمه، الا بغيتو لا كريم ديالكم لا كريم فريش ولا لا كريم فويتي تجيكم ناجحه وقابطه راسها، وملي تكونوا تطربوا فيها دغيا تطلع وتقاد لكم، من الاحسن ديروها في الكونجيلاتور واحد نص ساعه عاد تستعملوها. في اناء اخر غنضيف الجبن كيري والجبن بيرلي. انا علاش اختاريت هاد الاجبان هادو؟ لحقاش لا تكستور ديالهم قابطه راسها وزوينين وكيعطيو لذه خاصه وزوينه لهاد التحليه. وغنضيف لهم شويه من لا كريم اللي قلت لكم ميمونتي، وغنطربهم مزيان حتى ينسجموا يوليو على هاد الشكل. ورجعت الكريمه ديالي خفقتها مزيان وحتى وجدات وقبطات راسها، وضفت ليها الحليب مركز محلى اللي وجدت في الدار. وانتم الا ما عندكمش الوقت تقدروا تستعملوا الجاهز اللي كيتباع في المحلات. انا هنايا استعملت 3 المعالق كبار بومبي، وانتم على حسب الذوق ديالكم وكل واحد شحال كيبغي الحلاوه ديالو في هاد الكريمه. هنا الكريمات بعد ما وجدوا ليا غنخلطهم غير بسباتول ونخلطهم غير بشويه باش الكريمه ما تنزلش ويبقى القوام ديالها مزيان. ندوزو دابا نخلطوا السيرو اللي غنسقيو به البسكويت ديالنا. هنا انا درت 500 مليلتر ديال الماء، وغنضيف ليها ساشي ديال فلان كابوتشينو كيف شفتوا معايا، وغنضيف ليها 2 معالق ديال القهوه سريعه الذوبان، وغنخلطهم مزيان عاد نديرهم ان شاء الله فوق النار يغلاو. اون فوا يغلاو غنطفي عليهم، ما نخليش يغلي بزاف، وضروري تخليو هاد السيرو يبرد تماما عاد تستعملوه. وبالنسبه لاجيلاتين انا فزقتها في الماء بارد، وخديت 2 معالق كبار ديال الماء في كاسرونه وطيبتهم حتى غلاو مزيان. عاد ضفت ليهم لاجيلاتين وبقيت كنحركها حتى دابت، ولكن دائما تكون البوطه ديالكم مهيله باش ما تحرقش لكم هاد لاجيلاتين. هاد المرحله كتبقى اختياريه، اللي ما بغاش يستعمل لاجيلاتين ما يستعملهاش، ولكن هاد الدور ديال هاد لاجيلاتين كيخلي الكريمه كتجي قابطه راسها وكتجي واقفه، وحتى ملي كتقطعوها كتجي لا فينيسيون زوينه. وفي هذه المرحله كنضيف الجيلاتين بعد ما بردات الكريمه ديالي وكنخلطها مزيان. من الاحسن جيلاتين خليوها حتى تبرد شويه باش الكريمه ديالكم تبقى قابطه راسها وما تنزلش. هنا وجدت العناصر ديالي كلها، الكريمه والسيرو، وانا اختاريت هنايا مول القطر ديالو 30 سنتيم، وانتم تقدروا تستعملوا اي مول عندكم. وغنبدا نفزك في البسكوي ديالي وننزل فيه. انا اختاريت نفزقو غير بيديا ماشي بالبانسو باش نتاكد بلي كل حبه بسكوي شربات لي مزيان هاد السيرو، باش لحقاش هو اللي غينسمها وغيلذذها. ونحاول نستف البسكوي ديالي مزيان حتى في الجوانب وما نخليش الفراغات بيناتهم باش تجيني طبقه زوينه ومتماسكه، وحتى في الفينيسيون تجي هي هذيك. وندوزو دابا نوزعوا الكريمه فوق من البسكوي، وحاولوا توزعوها حتى على الجنيبات وتبسطوا ليها الوجه ديالها مزيان باش تجيكم في لا فينيسيون هي هذيك، ويجيو الطبقات كلهم واخدين حقهم هو هذاك من الكريمه.
وبنفس الطريقه غنوجد الطبقه الثانيه ديال البسكوي والكريمه. كيف قلت لكم قبل كنستف البسكوي ديالي كله مزيان وما نخليش الفراغات، والكريمه كنبسطها فوق منه مقاده وما كنساش الجنيبات. هاد البسكوي اللي اختاريت انا كيجي بديل لوتوس في الشكل وحتى في المذاق، غير هو الثمن ديالو كيبقى في المتناول. بالنسبه للمول اللي اختاريت انا اللي استعملت انا قديت فيه 3 ديال الطبقات ديال البسكوي والكريمه، وانتم الا بغيتو يجيكم طبقات اكثر من هكا يجيكم عالي، هاد التحليه تجيكم عاليه بزاف، تقدروا تستعملوا مول صغر من هذا مثلا يكون فيه غير 20 سنتيمتر في القطر. وانا في الاخير استعملت البوش باش وزعت الكريمه ديالي على الوجه، جاتني متساويه ومقاده وباش تجيني حتى لا فينيسيون سهله. وفي التالي بسطت اخر طبقه ديال الكريمه بهاد السباتول كيف كتشوفوا معايا باش يجي الوجه التحليه املس، وحاولوا تمسحوا حتى جنيبات ما تبقاش فيهم الكريمه. كي كتشوفوا معايا هاد التحليه راه كتوجد بسرعه وبدون مجهود. كنغطيها في التالي ببابي سولوفان وكندخلها للثلاجه عاديه ماشي الكونجيلاتور مده 3 أو 4 سوايع. انا بيني وبينكم كنفضل نخليها ليله كامله باش البسكوي كيتنسم مزيان وحتى لا كريم كيجي القوام ديالها هائل. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، يمكن لكم تبدعوا فيه كيف بغيتوا وباللي متوفر عندكم. انا اختاريت اسهل وابسط طريقه، درت هاد المعلقه والفورشيت، وبنتي الصغيره هي اللي قطعت لي ام تي وقالت لي علاش ماما ما ديريش مروكان تيستي على اسم القناه، ومن بعد غبرتها بشوكولا بودر. ومن الاحسن هذا الكاكاو يكون طبقه سميكه باش ما تفزقش لكم مع الكريمه وتحافظ على الشكل ديالها. وفي التالي حيدت هاد المعلقه والفورشيت وهاد الحروف بجوج ام تي غير بشويه باش تبقى لا تراس ديالهم نقيه وما تقاش ليا بالكاكاو. وصلنا لنهايه الفيديو، نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، واكيد الا جربتوها غتعجبكم وتعجب حتى عائلتكم. كيف شفتوا معايا بمكونات بسيطه وفي المتناول وجدنا تحليه راقيه في الشكل وحتى في المذاق. هاد البسكوي فيه نسبه الملوحه كتواتى بزاف مع الجبن الابيض اللي استعملت وحتى مع نيسلي، وعاد المذاق ديال القهوه وكابوتشينو والشوكولا كيزيدوا يعطيو لهاد التحليه مذاق روعه. وبالصحه والراحه. كنبغي نشكركم بزاف على تواصلكم معايا ودعمكم الدائم ليا. خليتكم على خير، الى فيديو قادم ان شاء الله.